السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات، مرحبا بكم في القناة أساسية التسيير لي بازيك دو مانجمنت. فاللي أول مرة تلتحق بالقناة بغيت نقول لكم راه كاين 20 فيديو دابا الحمد لله في القناة، وهذا هو الفيديو 21. فما عليكم إلا باش تستافدوا أكثر وأكثر. كاين الرابط اللي غادي يوصلكم لا ليست لا بلاي ليست ديال لاشين، وتستعمل فائده بارطاجيو. والحمد لله اللي اول مره ولا اللي مازال تيشوف الفيديوهات ومازال ما دارش لابونمون ديالو في لاشين سون انغاجمون بيان سور، دونك يتفضل يفعل ابوني ويفعل الجرس باش يوصلوك لي نوتيفيكاسيون ديال الفيديوهات الجداد. ما نطولش عليكم، اذا نواصلوا في المسيره ديالنا ان شاء الله وباذن الله. اليوم بغيت نهضر لكم على واحد الميزه اللي خصها تكون في اي متجر. فكما سبقت وهضرت في واحد الفيديو قبل على لي ريسورس ديال الماناجر، ان منين تيجيب الماناجر الطاقات ديالو اكسيتيرا اكسيتيرا. ف يكون مع الناس، مع لي زيكيب ديالو، مع لي بير، لي فورنيسور، لي كليون، لي اوديتور اكسيتيرا. كيتعلم، دونك سي دي ريسورس اللي كيشوف فيهم. ابخي il y a tout ce qui est documentation, il y a tout ce qui est مدونات، il y a tous ces ressources là. il y a le background ديالو، المرجعيات ديالو، لي برينسيپ، الثقافه ديالو العامه اكسيتيرا اكسيتيرا. فهاد المسائل هادو كما كنعلموا جميع بان الماناجر راه ماشي حلقه مستقله، يعني راه ما يمكنش. هو سي كيلكان اللي او ميليو دون اورغانيزاسيون، كاين في الوسط ديال واحد النظام، واحد المنظومه. وبالتالي هاد السيد هذا راه تيوقعوا تفاعلات ما بينه وما بين الناس اللي معاه اكسيتيرا. فواحد الخصله مهمه هي ان هاد السيد هذا كيطلب من الناس ديالو بزاف المسائل. فبالتالي كاين اللي هي داخله في اطار العمل، داخله في اطار الخدمه، داخله في اطار الصداقه، في العلاقات اللي كاينه. وبالتالي راه تيكون هو كذلك ومثال الناس غيطلبوا منه شي حوايج. دونك بين المسائل هذه هو ان راه تيكون هذاك السيد هو اللي تنسميه انا لو غيشي اونيك ماناجر. وهذا هو العنوان ديال هذا الفيديو هذا. il est le premier contact avec le collaborateur ديالو، parfois avec les pairs ديالو، surtout الا كان تعرفوا عليه بانه تيميتريزي واحد المجال على بر الخدمه، ولا مثلا في ميدان ما رياضي ولا ثقافي ولا علمي من غير المجال ديال الخدمه ديالو. فالناس كتلتجئ لهذاك السيد، كتسولو الله يخليك ننتشر في هذه القضيه. وهذا اذا العنوان ديال الفيديو ديال اليوم هو هذا. دونك لو ماناجر، داكوغ، غيشي اونيك، داكوغ. هذا هو العنوان ديال الفيديو تاع اليوم. علاش لو ماناجر غيشي اونيك؟ اولا quand on parle du middle management spécialement, c'est انه تيكون في الوسط. دونك عنده لي كولابوراتور، et les managers de manager bien sûr، وعند هذوك لي ماناجر اللي معاه الماناج دوط بيرسون. و بارفوا ملي تيكون عندهم تساؤلات ولا استشارات ولا شي حاجه، ف تيمشيو اوتوماتيكمون تيرجعوا للماناجر ديالهم باش يسولوا. كذلك انت مثال بعض المرات كيكون عندك شي بروجي بيرسونيل، جو سي با موا، انا نعطيك مثال بسيط. اكثريه فينا مثلا كيتوقع شي حاله، شي مثلا انسان عنده المدام ديالو غتولاد، ولا يلا غيتزواج، ولا يلا غادي هذا، تيبغي يدير شي حفل ولا تيبغي يدير شي اسبوع. فاش كيجي كيستشر مع الماناجر ديالو بيان سور، لان غيهضروا على الكونجي، غيهضروا على لي بريباريو دي لو رومبلاسمون ديالو اكسيتيرا في ديك لا بيريود. فيقدر يستشر معاه يقول لي واش كتعرف مثلا شي تريتور مزيان، ولا كتعرف شي طبيب مزيان، ولا كتعرف هذا. فانت بالتالي في واحد النقطه اللي تكون مؤتمن انك تكونسيي بيان سور بواحد الثقه وبكل سلاسه، انك تقول ما عارفش بيان سور tu vas aider la personne à chercher là où il faut et c'est là
وانت tu es le guichet unique, tu vas orienter. Donc انت غتorienter مسألة صحة orienter l'infirmerie, ou là tu vas chercher l'information pour lui peut-être puisque هو عنده un poste ما يقدرش يديبلاصا par exemple, ou là tu vas appeler pour lui, ou là si toi tu as les moyens pour chercher sur internet tu vas le faire pour lui, il n'y a pas de mal, ou appeler au minimum quelqu'un pour aider. De toutes les façons tu vas orienter. Donc si tu n'as pas l'information tu vas orienter, et c'est d'ailleurs c'est ce qui se passe dans le domaine professionnel. Donc tu vas orienter l'information, tu vas orienter vers etc etc. دونك كي يقدر يجي عندك شي انسان شي كولابوراتور ولا شي صديق ولا ان بير يقول لك انا بغيت ندير انفورماسيون ماستر مثلا، ولا بغيت نكمل انفورماسيون كونتينيو، ولا انا جو مسون با bien في واحد الدومين، qu'est-ce que tu me conseilles? Bah dans ce cas-là, si la formation il peut être disposée dans le cadre du plan de formation في الشركه ولا هذا، تنصحو تقول لي écoute on va prendre ça en considération، لانه هو اللي طلبها ماشي انت اللي درتي دياغنوستيك ديال البيلون دو كومبيتونس اللي عنده دوك الكفاءات اللي عنده، وقلتي فوالا راه هادشي خصني نبلاني ليه في العام الجاي مثلا الفورماسيون، ولكن هو جا سي اكسبريمي باغ اكزومبل في لونجلي، انت ما كنتيش عارف بان راه محتاج لونجلي، ولكن سولك قال لك اسكو سي بوسيبل انا بغيت نقرا لونجلي، واش كاين اكسيتيرا دي فورماسيون ولا خصني نمشي نديرها برا. با توا تو ريغارد سولون لي ديسبوزيسيون اللي عندك اشنو كاين. دونك مثال اخر الغسوس زيمان، راه ما يمكنش اي مشكل انه غادي تمشي عند الغسوس زيمان. الغسوس زيمان كتلقى واحد بور سان ار اش بي ريسبونسابل بروكسيميتي، كتلقى واحد بور 500 بيرسون، فمي ما يمكنش كاع دوك الناس اي واحد عنده شي حاجه راه يمشي عند داك الاي اش ديريكتومون. فبالتالي غيجي مثلا غيستشر معاك في مسائل اللي تتخصو في لابي اكسيتيرا. فبالتالي انت ماناجر كتكون خصك تعرف تميتريزي البيلتان دو بي، تقراه مزيان، تعرف تقرا لي دوكيومون اش، تكون عندك واحد الثقافه على المدونه اشنو هي اكسيتيرا اكسيتيرا. فبالتالي هذه المسائل كلها مهمه، ولكن حتى انايا لي ماناجر انهم يكون عندهم واحد الثقافه شويه من كاع لي دومين، ما تجيش يكون متخصص، لان الاي اش متخصص، انت ماشي متخصص، انت متخصص الدومين ديالك اللي انت فيه. ملي غتكون اي اش بيان سور راه غادي تكون انت محطوط ماناجر اي اش في هذا الموقف هذا، غادي تسال على شي حاجه اخرى، ولا يستشروا معاك الناس اللي معاك في ليكيب على شي حوايج اخرين، فغادي تستشرهم، وتقدر انت كذلك تسول لي كولابوراتور ديالك في دي دومين ديالهم مثلا. فبالتالي انا كنقول في نظري انه ومن تجربتي الخاصه طحت بزاف د المواقف بحال هكا، الحمد لله كنت كنحاول وتنجتهد وتنبحث وتنسول الناس وتنسول لي كوليغ وهذا باش نقدر نرد المعلومه ونرد الجواب لهذاك السيد اللي سولني. وغالبا ما تيكون هاد المساله هذه كتعطي واحد الفرحه في هذاك الشخص، و اون سورت دو ساتيسفاكسيون، باسكو راه ما كاينش غير باش تموتيفي الناس ديالك وتكون ديك لا ريكونيسونس اللي بين الناس بينك وبينهم وفوزيت اون جي ليكيب، ما كاينش غير ليفالياسيون اكسيتيرا ولا ماناجي ونقول ليه لا راك تو بيان في ولا تو مال في. مي كاين حتى هاد المسائل هادو اللي الناس كتقول وي كاين كيلكان qui peut nous aider si si on a besoin d'informations. Il y a quelqu'un qui peut nous aider à chercher l'information, ou bien qui peut nous orienter dans le cas échéant. Donc n'oubliez pas, donc guichet unique, c'est très important. Et d'ailleurs la première fois à l'entreprise, tu passes un entretien RH, un entretien technique مع داك السيد اللي غيكون ماناجر ديالو. l'échange قبل كاع ما اوفيسياليزي لا ريلاسيون بروفيسيونيل فتيكون ان ايشانج. on essaie que هذاك l'échange يكون زوين اكسيتيرا. on parle de tout autre chose que le domaine de la compétence اللي هو كاين في السي في محطوط اكسيتيرا. après on parle de beaucoup de choses. On parle de la vie personnelle, les hobbies, etc. Qu'est-ce que tu aimes, qu'est-ce que tu n'aimes pas. Et on entre dans beaucoup de détails. Donc n'oubliez pas, guichet, le manager, il est guichet unique. Autre chose,
غادي نخلي لكم بزاف ديال لي كا تيوقعوا بانه باسكو يقدر واحد يبغي سيمولي البيتان ديالو نوطامون لي ديبيتون اللي لا يخدموا ولا اكسيتيرا تكون عندهم شي بروبوزيسيون. Il y a beaucoup de choses, beaucoup d'outils pour simuler la paix. ياك اذا غنخليكم في الرابط لو لين ديال واحد لو سيت qui est connu, tu تدخل les données ديالك. Je pourrais faire aussi une vidéo après si vous me demandez, donc laissez-moi dans le commentaire. Quand ça vous intéresse, je peux faire un essai, une simulation en vous montrant une vidéo où vous pouvez voir comment ça se passe. Mais c'est très simple. On va vous le lien dans la partie commentaire, la description. Donc vous avez à l'utiliser, à le partager avec les collègues, avec les pairs, مع الأصدقاء ديالكم مع الناس كاملين. باسكو سي تري امبورطون باش ان الواحد يبغي يسيمولي البيلتان ديالو، بغى يبدل الخدمه، بغى جاتو خدمه جديده اكسيتيرا، يعرف شحال هاد الصالير غيجيب ليه. دونك يدخل لي دوني كاملين كو سوا الصالير دو باز، واش عنده دي زونفون، واش il est marié ou non, etc. Donc ça vous allez le voir dans le détail le site, c'est très simple. Et puis après vous appuyez sur un bouton, ça vous envoie directement, il imprime et vous pouvez imprimer sous format PDF. Donc ما نطولش عليكم في هاد النقطه هذه، راه لو لين غتلقاوه في لا بارتي ديسكريبسيون. N'hésitez pas à laisser vos commentaires dans la partie où il faut. N'oubliez pas qu'il si possible de s'abonner pour et partager باش تعمل فائده مع الناس كاملين. والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.